ويهلي أصفين واذكر أيامي. العليلة سلام الله عليها بنت الحسين يا بأصفين أصفين واذكر أيامي ويهلي وحق الدمع من يجري ويهلي أنا القضيت كل عمري يا أبويا ويهلي بقيت محيرة واصفج بدي بقيت محيرة تعاتب الدار حتى مولاتنا زينب لما رجعت من السبي ودخلت إلى دار المولى أبي عبد الله الحسين، تعاتب الدار التي كان يسكن فيها الحسين سلام الله عليه. وكذلك العليلة لما تنظر إلى مكان أبيها، هنا كان يصلي، وهنا كان يقرأ القرآن، وهنا كان يتكلم معي يا دار يا دار يا دار يا دار ناغيل وناغيج وناغيج يا دار واحلف يمين الكان اطب ليج الكان اطب ليج يا دار وين العشيرة العشيرة والزلم ذيج وين حسين الكان راعيج يا دار هالسغراب والبين ناعيج ويلي تقل له هضيمة هضيمة يا والدي والله هضيمة. الأب حنان الدار، خيمة الدار إذا رحل الأب أصبحت الدار مقبرة وموحشة. والله هضيمة هضيمة أنا صير من عقبك يتيمة. أثاري الأبو يا ناس يا ناس خيمة في على عياله أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. صلوا على محمد وآل محمد. هذه الآية المباركة التي تليت على أسماعكم من سورة الفجر رقم الآية 27، وهي سورة مكية وتسمى بسورة الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه. هسه قبل الدخول في تفسيرها والخوض في معانيها نبين أنه للقارئ للباحث لما جنابك الكريم تقرأ القرآن الكريم كيف تميز، كيف تعرف السور المكية من السور المدنية، ما هي الضابطة التي من خلالها تعرف السور المكية من السور المدنية. جنابك الكريم تعرف السور المكية يعني نزلت في مكة، والمدنية يعني نزلت في المدينة المنورة. إذن ما هي الضابطة التي من خلالها أيها القارئ أيها المتتبع للقرآن الكريم، ما هي الضابطة التي من خلالها تعرف السور مكية أو مدنية؟ تعرف جنابك الكريم إذا كانت الآيات قصيرة فهذه السورة مكية، وإذا كانت الآيات طويلة
فهذه السورة هي مدنية. تعرف شنو الآية طويلة أو قصيرة؟ يعني من دائرة إلى دائرة، هاي الدائرة الصغيرة مكتوب رقم 1 رقم 2، من دائرة إلى دائرة. إذا كانت المسافة قصيرة هذه السورة مكية، يعني نزلت في مكة. وإذا كانت من دائرة إلى دائرة، من آية إلى آية، المسافة طويلة، هذه السورة تكون مدنية. هذه الضابطة من خلالها تعرف السور مكية أو مدنية. وهذه السورة تسمى بسورة الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه، والذي أسماها بسورة الإمام الحسين هو صاحب المدرسة العظيمة جعفر بن محمد الصادق سلام الله عليه. لكن قبل الدخول فيها لابد وأن نبين فضيلة هذه السورة المباركة. فجاء في الخبر عن النبي الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من قرأ سورة والفجر في ليال 10 غفر الله له. خلي بالك وياي، يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ سورة والفجر في ليال 10 غفر الله له، ومن قرأها في سائر الأيام كانت له نورا وسرورا يوم القيامة. إذن نجي نعرف إحنا النبي لما يقول من قرأها في ليال 10، راح تسألني سؤال أو ما تسألني سؤال راح يختلج بداخلك، تقول لي شيخنا شنو الليالي 10؟ ما المقصود بالليالي 10؟ وأي ليالي 10؟ أنا أقول لك هسه على روايتين. رواية أولى يقولون الليالي 10 أول 10 ليالي من شهر محرم الحرام، يعني من يوم 1 محرم إلى مقتل سيد الشهداء أبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه. هذا الرأي الأول، هاي الليالي 10. لا، على رواية أخرى يقولون الليالي 10 أول 10 ليالي من شهر ذي الحجة، يعني 1 ذي الحجة إلى 10 ذي الحجة عيد الأضحى المبارك. هذان رأيان، والفجر وليال 10. إذن يقول النبي صلى الله عليه وآله: من قرأ سورة والفجر في ليال 10، وبينا الليالي 10. إذن يقول: ومن قرأها في سائر الأيام، يعني اللي يقرأها يوميا على مدار السنة، يقول كانت له نورا وسرورا يوم القيامة. هذه رواية عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. رواية أخرى عن جعفر بن محمد الصادق يبين لنا فضل هذه السورة، يقول: اكثروا في فرائضكم ونوافلكم من قراءة سورة والفجر، فإنها سورة جدي الحسين صلوات الله وسلامه عليه. يقوم لواحد من الجالسين، يقوم للإمام الصادق عليه السلام، قال له: يا ابن رسول الله، وكيف هذه السورة هي سورة جدك الحسين؟ نظر للإمام عليه السلام قال: يا هذا، أما قرأت قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيتها النفس المطمئنة؟ قال: نعم قرأت هذه الآية يا ابن رسول الله. قال: يا هذا اعلم والله إنما النفس المطمئنة المقصودة بهذه السورة هي نفس جدي الحسين صلوات الله وسلامه عليه. فمن قرأها، يقول الإمام الصادق، فمن قرأها، المن يعود الهاء الضمير إلى سورة الفجر، فمن قرأها كان مع جدي الحسين يوم القيامة، حشره الله تبارك وتعالى مع جدي أبي عبد الله الحسين يوم القيامة. ولذلك أخواني آبائي، من الأخطاء الشائعة عندنا في المجتمع اللي قاعد نلاحظها، لكن الكثير ما ملتفت لهذا الخطأ. اليوم جنابك الكريم تصير عندنا فرد حالة وفاة، شايفين حالات الوفاة، يكتبون فرد قطعة تعزية، هاي القطعة الطبع شي يكتبون بيها فوق: بسم الله الرحمن الرحيم، إن وعد الله حق، انتقل إلى رحمة الله تعالى فلان ابن فلان. مرة يكتبون باللافتة: إن وعد الله حق. مرة يكتبون باللافتة: كل نفس ذائقة الموت. مرة يكتبون باللافتة: كل من عليها فان. هسه لحد الآن ماكو مشكلة. لكن مرة يكتبون باللافتة: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيتها النفس المطمئنة. ملاحظينها لو ما ملاحظينها؟ لافتاتنا مال الوفاة يكتبون بها: يا أيتها النفس المطمئنة. هذا من الأخطاء الشائعة، لأن هذه السورة أو هذه الآية اختصت بأبي عبد الله الحسين عليه السلام. الحسين صاحب النفس المطمئنة، مو أنا الميت اللي عندي صاحب نفس مطمئنة، لا. فأنا حتى أطلع من الإشكال ولا أقع في إشكال مع الحسين عليه السلام ومع القرآن الكريم، لا تكتبون باللافتات: يا أيتها النفس المطمئنة. أدري بكم ما تدرون ولعله غافلين عن هذا الأمر،
لأن أنا أسلفت في الليلة الماضية قلت أنه مجالس الحسين هي مدارس، يطلع الإنسان بحصيلة، يطلع بفائدة، يطلع بموعظة. فأنه اللافتة اللي يصير عندك لافتة وفاء لا تكتب بيها يا أيتها النفس المطمئنة، اكتب كل من عليها فان، اكتب كل نفس ذائقة الموت، لا تكتب يا أيتها النفس المطمئنة، لأن النفس المطمئنة فقط نفس الحسين صلوات الله وسلامه عليه. إذن ندخل في تفسير الآية المباركة التي تليت على أسماعكم. قال الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة. إذا لما تسمع جنابك الكريم لما تسمع القرآن الكريم يقول يا أيتها النفس المطمئنة، إذا شنو يروح لأذهانك؟ إذا عندنا أنفس غير مطمئنة، مثل ما قال القرآن يا أيتها النفس المطمئنة، عندنا أنفس غير مطمئنة. إذن وعندنا أنفس هي نفس أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، ونفس أخرى هي نفس لوامة. لا أقسم بالنفس اللوامة ولا أقسم بيوم القيامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. إذن نسلط الأضواء على الأنفس التي ذكرها القرآن الكريم، ونبين ما هو الفرق بين هذه النفس وبين النفس الأخرى. نأتي إلى أدنى نفس. طبعا بالمناسبة 3 أنفس ذكر القرآن، 3 أنفس. أدنى نفس بالأنفس هي النفس الأمارة بالسوء، والأعلى منها مرتبة هي النفس الأمارة، والأعلى منها مرتبة اللي هي أعلى المراتب هي النفس المطمئنة. ونبين الأنفس إن شاء الله تبارك وتعالى. أما النفس الأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، فيكون صاحب النفس الأمارة لا يستلذ برزق الحلال، وإنما لا يستلذ إلا بأكل الحرام. هذا يا صاحب يا نفس، صاحب النفس الأمارة متعلم على الحرام، ما يقدر، يعني رزقه ما يكفي إلا ياخذ رزق غيره، زوجته ما تكفي إلا يباوع على أعراض الناس، رزقه ما مكفي إلا يروح ياخذ أموال الفقراء واليتامى. هذا صاحب نفس أمارة. يقولون بالتفاسير يقولون يستلذ بأكل الحرام ولا يستطعم بأكل الحلال. هذا يعبرون عنه صاحب نفس أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، وهي أدنى الأنفس التي ذكرها القرآن الكريم. زين، تأتي نفس أعلى منها درجة وهي نفس لوامة. وصاحب النفس اللوامة لعلكم تقرؤون القرآن تمر على أسماعكم النفس اللوامة. لماذا سميت النفس اللوامة؟ لأن صاحب النفس اللوامة عنده صراع، عنده نزاع ما بين الحق وما بين الباطل. يعني شنو صاحب النفس اللوامة؟ يعني إذا يسوي فرد ذنب، إذا يسوي فرد معصية، ياخذ يلوم نفسه. أنتم ملاحظين أكو بعض الناس تلقاه يصلي يصوم خوش إنسان مؤدب، لكن مرات يسوي له ذنب، يسوي له فرد معصية، يخطأ بحق فلان، يستغاب فلان، يقوم له بفرد معصية، ياخذ يلوم نفسه. ورا ساعات معدودة يقول أنا ليش سويت هيجي، لعله يروح يتبارى الذمة ويا الآخرين. ملاحظين أكو هيك ناس طيبين، هذا يسمونه صاحب نفس لوامة. لما يقوم بارتكابه للذنب للخطيئة للمعصية يلوم نفسه، يقول أنا ليش سويت هيجي. لكن أكو فرد مشكلة بصاحب النفس اللوامة، مو راح تقول شيخنا احنا راح نكظها انه راس مال، وانت قلت على المنبر انا اصلي واصوم واروح اسوي ذنوب ومعاصي واخذ غيبه وانا الوم نفسي، والشيخ قال صاحب النفس اللوامه طيب يلوم نفسه. لا يا عزيزي، القضيه مو هنا. اذا صاحب النفس اللوامه يستمر على الذنوب وعلى المعاصي وعلى ارتكابه للخطايا، ايش تتحول هذه النفس؟ تتحول نفسه من نفس لوامه تنزل درجه الى نفس أمارة، ترجع إلى درجة تنزل للأسفل. لكن إذا ابتعد عن الذنوب، ابتعد عن المعاصي، ابتعد عن المحرمات، تتحول النفس من نفس لوامة إلى تصعد درجة إلى نفس مطمئنة. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. أمام الإنسان طريقان، طريق يؤدي به إلى جنات تجري من تحتها الأنهار، وطريق آخر يقابله يؤدي به إلى نار وبئس المهاد. طريقان أمام الإنسان لا ثالث لهما. وهذا العقل أودعه الله تبارك وتعالى عند الإنسان رسول باطني، لأن للإنسان رسولين، رسول خارجي ورسول باطني.
الرسول الباطني هو العقل. الله تبارك وتعالى قال له اقبل فأقبل، ثم قال له ادبر فأدبر. قال وعزتي وجلالي ما خلقت خلقا أعظم منك، فبك أثيب وبك أعاقب، ولا أودعتك إلا في من أحب.